بسم الله الرحمن الرحيم. لأن تنمية السياحية في المحور تاعنا شرحت مزيان إعداد تمارين تفاعلية. أرنس نمير ديال سي أغروتيك ديالنا في الدورة تاعنا في تصميم وإنتاج فيديو تعليمي. ألو يجي الدرس دا إن شاء الله قد نمشي الناس ننتهيو يعني الفيديو سبور. باش هادو نعطر شكوات يعني الخردات نكاية يعني يسن محاور مزورة يعني ربما تحن المتتبعين قد اكتفى غير النقاط المهمة يجي الداتين نبور. قد ين تذكير في لي زانيماسيون لي ترانزيسيون ماشي ناس نتيجة. ماشي الناس نشير كابتور ديكرون يعني باش تصور الشاشة نبيسي مينوتاج يعني تقدر دان لو مينوتاج باش توجد لا بريزونطاسيون اتي فيديو من بعد يمكن نسجل كون فيديو. لاني سيتي زوري لاني تسنى ليان اني كان مهم بزاف يتسنيت السيت. السيت مزوارو. سيرتو خف دان نديك خف سميتو خف كامتازيا سيدي غراتوي ميدور تيجي دونا. المهم لين الموقع اسمه alternative 2 دكتور تاي جوجل alternative 2. هي السيت تاعتين ممكن ديتا سيت. المهم ديتا ستورت فوالا تلزا alternative 2 دوت نت. وضع تدي شيء يتسند لوجيسيال مثلا نيجي انا موضع نتيجة مثلا لا كامتازيا تيجي انت في فيرسيون كوميرسيال يعني تخلص تيتريت يعني انت كاع الالتيرناتيف انت زاد هذيك يتسند لوجيسيال نا غير نشري دا الخدمات نت الشركه متازيه نقدم امنيت انت بعدا على الاقل امنيت او بي اس ستوديو. انت دوس زردا انت فهمي ديجا سيت كوميرسيال ميد اوبن سورس دي غراتوي امنيت نتوضع فري كاع اي السيستم انه يخدم ماك ميد ويندوز ميد لينكس ما ميد السيستم ديكسبلوطاسيون انه يخدم. ممكن مثلا زرس نفشم لنوية اثنين أميتني كدين لي أو نتيجن لوجيستيال إحلان أوبن شيت وهكذا. وضع الناس في ساود السياحية مثلا أميتني تاش 5 بي اش 5 بي نختي كذا اش 5 بي الشريان الكود HTML 5 ديس هي لي زيكزيرسيس نتاعك مشينا يشرح السياحية أو ذن أنت فدت ذاتين وين عشان إيد لوجيسيال مواقع يضمن يونم ناس شرنا نخدم تمتم مثلا أم أدوب كابتيفيت أم بتنيت أي سبرين سويت وهكذا وذاتين إيد لوجيسيال المواقع عندنا ناس شرنا خدمات أمتين كذلك ود باوربوينت وده باوربوينت مشينا تسمى انت تيجا كوميرسيال تيجا كوميرسيال ولكن ممكن تستخدم كوين نخدم نقول وزارة التربية الوطنية ممكن أدي استفاد غراتويتمون مشينا تنمدو داتينا كوميرسيال فيها دي ديس لي زالتيرناتيف إلا مثلا ليبر أوفيس سامبريس يعني دي سير الخدمات ماشي باوربوينت نيش 100% ولكن بعدا يعني دي سير الخدمات تقريبا فهمتي دا جوجل سلايد. فوالا مشيت داون نيغ يبين خش سيان لي زالتيرناتيف مثلا او بي اس ستوديو تدوس زر انت فات ليش انت فات لانك تو فيشيال او بي اس ستوديو سي انت فات دائما الزر ده على باج نسيت لا باج لوجيسيال دا تويتر نعطينا تفن ديال داتين اوفيشال ويب سيت يعني لو سيت ويب اوفيسيال يعني هذا كان ضد الشروحات. ولا عندنا فيرسيون الويندوز نمشي المهم أن الانترفاس يعني ممكن غرفتي لي يطلع فيه في اللوجيسيال قبل قد تيليشارجات قبل هذه تستخدم. فوالا هذا يعني هذا بالنسبة لليان زوارو اليان ويسين دويسكرات هما التعليم بايما اوفيس بوان كوم ديك الخدمات التعليم هو دزرش نكشم يدان لوجين المود باس
داس الشمس اوفيس 365 سواء اوفيس بوان كوم ناق تعليم بوان ما كيف يونو على ساك التاوين داس الشمس دان لوغين تعليم بوان ما لو مود باس تدوس دا لان استفاد انستالي اوفيس غير في باوربوينت داخل سوال يعني ممكن انت داتين ابليكاسيون اوفيس 365 تيليشارجاتي انستالي تدخل شي لوردينتور كانت اوتر انستالاسيون هي تنيت مثلا لي زابليكاسيون يعني ميتنيت سكايب كان لي زابليكاسيون يعني غورنا داي ايضا دا غورنا ليس مشينا تاني خلاص غورنا ليس اوتلوك وين لا ميساجري وان درايف ستوكاج غورنا ليس مايكروسوفت وورد اكسل غورنا ليس باوربوينت يعني ممكن نخدم باوربوينت اونلاين بلا كنت نتيليشارجا غورنا الاورديناتور يعني ايضا لا بوسيبيليتي نخدم باوربوينت بلا شي تيليشارجات الخدمه ودي وناك الشمس الكونت دانس اوتلوك بون كوم يعني ماشي اوفيس بون كوم وين نخدم اوتلوك بوين فر ناض اوتلوك بوين كوم يعني كيف يعني قد تكشف نتا غير الكونت دان في النتائج راه مشينا تنبدا ودات ندير سكشن تاع تيكي كونيكسيون ديجا دان لوغين مود باس يعني غادي نستافد من باوربوينت ممكن هذه تستخدم تشتي تمشي داتي نتي دي تعليم قيمه غادي تشتي تاود داتي الكونت شخصي اشكون بيتني وداتي هاد الكونت التعليم فوالا اتين درت هذيك باوربوينت لونغلي انسيرسيون اكسيتيرا يعني تقريبا المهم ماشي جميع لي فونكسيوناليتي داغور شفتي لا فيرسيون دو بيرو تي لا فيرسيون ويب ولكن لا بليبار يعني دادي سي تيلي اذا اد نقول داك مايكروسوفت اوفيس باوربوينت نقدر نساو لي ترانزيسيون لي زانيماسيون اي دغيا تنقل نعتبر انه السينما ديال كلشي باش باش تقدر تكون سهولة ولا وقت الوقت قد نزول في تسنت الحوايج اللي كان اسونسيال لي زانيماسيون هو الطريقه دازي تفغيات الحاجة زديت في الشمس لا ديابوزيتيف خدان لا ديابوزيتيف باش تعاود تيت لانيماسيون انت دوس لونغلي انيماسيون ورنا داتين ان لو جروب انيماسيون هندت عندي سنتفا أربعة الأنواع لي زانيماسيون إلا غورنا لي زانيماسيون دونطخي مشينا نزيدو الشمو لوبجي لاكسونتياسيون لوبجي يفرديات لا ديابوزيتيف ولكن ديتيكا فقط ديال الحركة نغير بدل اللون نغير يعني لي فين المهم إلا تسير لوبجي إلا ديال لا ديابوزيتيف يلي غورنا ديال لي زانيماسيون دو fermeture دو sortie fermeture sortie et donc les animations de mouvement la trajectoire يعني دي سير الحركة ودان السورتي ونمشي الناس دي لا ديابوزيتيف باش ديدو وضعتين باش ديدو كان المسار قد نبدوس لا ديابوزيتيف باش ديسن الأمثلة لي زانيماسيون مثلا نراو ودعتين ندير الشمن يانسيان قد ندوز داني اونتري بغيت تتمشي داز ديك الشموع دايا الوغ اونتري بغيت باش انني مثلا لي زانيماسيون غورنا الا قندوس لو فولي انيماسيون ودا لي زانيماسيون دونك نمشي مثلا ندير لي سامبول لا سوري يعني او كليك اونتري بريسك يعني لي تيب لانيماسيون يعني هاد لانيماسيون لي زانيماسيون تدخل شيتن عاد نكليكا يعني في لا سوري نعطي كلافي مثلا فوالا المحور الاول المحور الثاني المحور الثالث إجنرا مثلا ودا تفان ودا مثلا قيمة ديجن كليكا ود أدي كتار نيشان أدي كتار تمزوار كتار تويسين قندوز دا نبدل لي زانيماسيون يس أبخي لا بريسيدون تشمل لانيماسيون تمزوار مثلا ما تسفي الديكالاج دا قندوز دا وكذلك قدسني دا أبخي لا بريسيدون أدي كتار l'animation d'Américain des tests. Alors, les animations virtuelles. Les animations de virtuelles, les animations d'entrée. مثلا دغيا كنرى dans les animations سرا مثلا نرى اد فرنسين تاع مثلا قيمة غير محور مزوار مثلا قندوز دا قندوز سوالتاتين ندوس هادي دور نبدلوي اشوي يجي ندوز دا نبدل شان لانيماسيون داسني مثلا دو سورتي
شي حاجه في الحقيقه نبدل ليا لانيماسيون ولدي ستيت ولدي نزيد طيات ولكن نبدل تدايا ديال نبدل تدايا ديال الوغ مشينا رتيني نبغي فوالا التنين هنوضع دغي يشاتي يعني دان وضعت لحوش لانيماسيون دونتخي ولكن تلاوش لانيماسيون دو سورتي فوالا هنوضع يبدا توضع مكاع alors باش نصحح يعني قد انولي باش هذه قيمه لانيماسيون دا ديجا اونتري ندير نعاود انيماسيون دو سورتي قندوس اجوتي اون انيماسيون اجوتي اون انيماسيون نختار الطريقه النسيره ديك مثلا اسمي ولدت مثلا فوالا يستوعبها l'animation ajouter une animation de sortie. وداتين نرى مثلا ويد سرين كليكا ودا ديكتارت l'animation تام زوالو تقدسني مثلا après la précédente إيه نرى دا كلين كان الدور قدسني avec la précédente يعني ودا دوا قد فان كلشي قد فان كلشي كان الدور une fois que قد كليكا ديك قد فان وين خصن كان. Pour les animations phase مثلا يتحاش نرى أدي تفرق ديريكت وكان من بعد على الشرية l'animation يعني سنتيني les animations accentuation en phase مثلا هذا اسمه couleur de pinceau يعني أدي كان ميزة لون عندنا التكست اسمه إنتاج أوردر رقمية وضع مثلا تتعاود نرى dans l'animation تتعاود ديما مش اسمه ذاك ديال فورما قد تشتري ونظر يقيم ممكن أن التكرار إذا ضعتين أوتوماتيك أبخي لا بريسيدونت يعني ديت من الأنيماسيون اللي كان داتاس نياز ضعتين باش تكرر قندوز دا مينوتاج ندوز ضعتين ياس ريبيتي مثلا جوسكا لا فان دو ديابوزيتيف نفاق لا ديابوزيتيف تاعك تعاود تفا لا ديابوزيتيف فوالا مشينا تاني نبغي تصميم وإنتاج موارد رقمية أتين تبدال أرد نزل سلا ديابوزيتيف يرني هذا فيما يخص لي زانيماسيون ليوت لانيماسيون أميتنيت وضن يسير ديال لانيماسيون مثلا نمسح إدان لانيماسيون دا نجمع ليناش مثلا ندان شكرا على حسن الإصغاء والمتابعة نرى شرية الحركة هادي كان المسار ديال والد دار ماركا الوغ هادي شرية الحركة الوغ وتقد ندرسني أجوتي اون أنيماسيون يزدا أجوتي اون أنيماسيون زايداس مثلا موفمون غورنا داتيني موفمون ممكن نختار أوتخ موفمون يردني لي موفمون ناكلهم مشينا تاني نبدا تقول انت لي موفمون فوالا الوغ وداتين انيماسيون موفمون ممكن ايضا ان نرسم نبدل داتين تراجي يعني ندير لي موديفيكاسيون على حسب النوع ان نختار داتين في لي زانيماسيون ندو داك لي ترانزيسيون ميتيان لي ترانزيسيون هو الطريقه الناس دي تفرغ على ديابوزيتيف كلشي انا زر ديابوزيتيف صير لي ترانزيسيون قد ندير الانواع لي ترانزيسيون مثلا تياتر غير لما تبدا تياتر من الاحسن اجراء تستخدم ديابوزيتيف تمزوالت يعني تبدا الا العنوان دنا يفن نزيد لا ديابوزيتيف يتزوري لا ديابوزيتيف دا تكنيك مثلا يتزوري وكان نجلس مثلا كان حاجة مثلا انسيري اون فورم المهم تقولين لي جوا ممكن تصويرها ممكن بزاف من الحوايج كتختار فقط ان اوبجي مودة مثلا نكتب داتين لاغونديسمون بزاف فوالا
نتاع لو مود تاع ليكتور. فوالا دا يتبين ويدان لا ترانزيسيون. كل لا ديبوزيتيف تختار لا ترانزيسيون على حساب يعني اسم تيتي المحور سويات، اسم تيتي العنوان سويات، ماشي بالضروره قادر تجي لي ترانزيسيون. اذا تسوى تخفي الموضوع تسولت ذات يعني التتمه الفقره الداخل، ممكن مثلا ما تغني لا باج ناتشا، ممكن تجذب لا ترانزيسيون، ماشي بالضروره قد تعمر كل شيء لي زانيماسيون اي تدور زيد ور زيد ور زيد. يخص دار هذه هادف مع اللي ديال لا ترانزيسيون كانوا دقار وردي ستيديات يطنين خصها تدو على حساب يستموتي ديال المحور سي المحور، يستموتي مثلا ديال السلت مثلا دا تشرح التتمة نيات لا ديابوزيتيف لا نيطايت لا ديابوزيتيف. المهم دا تختار ديالنا هي ترانزيسيون هي المناسبة. اتسنت الحوايج اللي هي المهمة بزاف قبل نحول لا بريزونطاسيون غادي نحولها تي لا فيديو، هي ايضا لو مينوتاج غور نغدا لا ديوري ودات لا ديوري لا ترانزيسيون، يعني dans لا ديوري ترانزيسيون تياتر قدك مثلا دو سكوند مانييلمون نمشي ناسي لا ديزريس لا ديابوزيتيف ياطني، يعني دا خصها ضروري هو لا ديابوزيتيف هذا سميك شحال راتك، اما دا نتحدد دا، اما قد نسيت شويه الطريقه ياطني الناس يعني الناس نتحدد دا لو مينوتاج، يعني سي كاع اوتوماتيكمون قبل التيتايد دانتين لي مينوتاج قندوس لانسيرسيون، يعني نمشي الناس تلقى دان الاوديو غورنا سنة الحوايج، اما دا تتسجل يعني الى بريزونطاسيون يعني دا تسجل الاوديو يعني ديريكتومون مثلا دا انغوجيستري الاوديو، اما دا تاسيت الاوديو هي البيسي. من الطريقة داتين دا تحتفظ سلاكاليتين من الصوت في الداعية. الوغ فوالا باش غادي يستحكم شوي ندوس لو فولي سيليكسيون، غندير هدا ديالي سافلة باش تنتمني. اذا تدوس لونغلي ليكتور لازم تدوس دا دياس ليغ اوتوماتيكمون باش ولي تقلع التكليكات عاد راه يخدم دياس ليغ سورتو لي ديابوزيتيف باش هذاك يخدم في لي ديابوزيتيف. كلشي ممكن تريبيتي جوسكا لا غي معناه يوري تشان الشرح تشان لا ميوزيك كي تشرح يعني تورنا تريبيتي جوسكا لا غي. الو اللهم أنت الملك لا انت مثلا ضيك اللوبي يخدم إله استمر هنا بيان سو قد يستقيم دان لوبي هنا تشرح لنا لي ديابوزيتيف ماشي لا ميوزيك يمشي أنفسنا واعترفنا بذنوبنا. دغيا كان نقول سلونجلي ديابوراما ننا إيرا تسجل تيدان ديابوراما غورنا إما دا تستخدم تيدان الأوديو، إما دا تزيد الأوديو سي غورش، إما دا تتسجل تيلي ديك الطريقة مثلا غوري مثلا العرض ديال لا بريزونطاسيون ممكن تجي اونغوجيستري لو ديابوراما هي الحالتين سنت، يعني سواء انت تنغتا يعني مش تستعمل الداتين مش نستعمل طريقة يعني ورنا ديال نجي اونغوجيستري لو ديابوراما ديالنا فقط قنجي فيريفي لو مينوتاج، يعني فيريفي لو مينوتاج باش كل ديابوزيتيف اتكا اش دخلتي تيخصان مثلا عندك تشرح لك مثلا نضع لا ديابوزيتيف يخصص راه يتشمل نزل يسطير اسري يفك مثلا تشرح انت اللي دعنا تشرح شي تكليكا فيه يعني في سلي سباس نغد باش تزري لا ديابوزيتيف كارني يلي دائما دا اتي لا غورنا داتين لي مينوتاج عندي تسجل دا لي مينوتاج كما كنا إنه لا يغفر الذنوب
voulez-vous enregistrer le nouveau minutage du diapositive? Bien oui. Alors, il lance diaporama la lecture. اللهم قد كشد المدة وإذا كتبنا لي التكريكا راني قد يزري يوطنس يعني الشدة يسجل لي مينوتاج فوالا كي تشملت نشوف مثلا لا يزري السيستم الوغ عطيت لي مينوتاج يتحكم لي لا فيديو شحال راه اش دان لي مينوتاج داك النسيخ والنار تحكم لي لا فيديو شحال هنا غوز لونغ لي ترانزيسيون تبدا كوراس حديد شحال هذيك هاتين يغول يستدغي إلى ديابوزيتيف ضيعتنا كذلك 4 75 مثلا ضيات 14 27 ضيت 7 92 دغي نغولس الطريقة دا 2 ديابوراما غورنا ديادا اونغوليستخي لو ديابوراما إذا قد كسغيت دانلود ديالو يخدم يعني هاد الطريقة مزورت نقدر نمسحها ديفينيتيفمون الطريقة دا 2 اونغوليستخي لو ديابوراما هنايا ضد ديكي لا ديابوزيتيف يشي ضد لو بوطون انغوجيستري باش تتسجل انغوجيستري اون فوا بديت انغوجيستري ضد هذاك تسجل غورنا ضد لو بوطون الميكرو تدور نشرح في الويلات اللي الكاميرا اللي نغورنا دي تستيلي ممكن تستخدم تستيلي مثلا تشرح تشان حاجه يجي ليكرون او ميم طون هو الظن هات ديت تسجل لو مينوتاج كذلك ديت تسجل على حسب الشدانك المحور مزوالو تيزري المحور ويسين هنا مثلا المحور ناخدني نبدا فيديو تعليمي بواسطة باوربوينت اللي ورنا داتين لاكم يران نمسح كان لوبجي ديك الصوت دا يتسجل او ميم طون تسجل دان لو مينوتاج داي فكا ممكن يدير تخفى ممكن يدير غوليغ مثلا دان لو مينوتاج داي فكا ممكن يدير تخفى مشينا تنين ضيك كتغرا لا ديبوزيتيف تنزور تدو سمكر استمزورت إذا الكاميرا ممكن تسجل الأوديو اللي نورنا دي تستيلي ممكن تستخدم في تستيلي مثلا تشرح كان حاجة الإكران أو ميم طون هو الظن هات دي تسجل فوالا وداتني دين لا ديبوزيتيف تنزور تتني زري وطنس لا ديبوزيتيفيات مثلا فوالا هذاك يلونسا ديابوراما أنا يبدا نسجل كلشي لا الكاميرا ممكن تسجل الأوديو اللي نورنا دي تستيلي ممكن تستخدم في تستيلي مثلا تشرح كان حاجة الإكران أو ميم طون هو الظن هات دي تسجل لو مينوتاج كذلك دي تسجل على حسب الشدان عطينا الزر داك لا ديبوزيتيف المهم من بعد بديت المراحل الضياطنين اما استعملت انغوليستخي لو ديابوراما نغتجي انسيغي لوديو الطريقه دانا فيريفيي لو مينوتاج كما ديوت الحاجت هي الكابتور ديكرون الا تسجلت ترفاس نشان لوجيسيال مثلا الطريقه دا كون قدرت نستخدم باش نسجل لا فيديو لا بريزونطاسيون مثلا سوبوزون نراد نشرح حيت الموقع مثلا وان درايف الانترفاس وان درايف حتى نسجل مثلا كوم فيديو الو قدرنا هي لا بريزونطاسيون تجديد نوفو بريزونطاسيون انت دوس لونغلي انسيرسيون ورنا دي زاداتين انغوليسترومون ديكرون دا تسجل ليكرون مثلا الوغ دا تسيليكسيونات لا زون داغستريت هاتي تصورت هذا سنية يكون غير بيغيوا ممكن هذا سنعاود يعني سيليكسيوني انوفو غورنا دي زاد البوانتر يتريت هادي تبين يعني دي الناس نيو البوانتر سرا يبان الى فيديو الى غورنا داتين لو ميكرو دونك ندير ديك انغوليستري يشيد ويندوز ماجيسكول كو يرى تثبت لا بريزونطاسيون يعني ممكن ندوز دا نغور نيت اوتلوك وان درايف اتسيتيرا المهم على اي
قد تنسبت ديك ويندوز ماجسكول دك هي سبت ديال لا فيديو اتني شخت دي دا لا فيديو دانا شخت دي دا ممكن اسجلها dans la vidéo directement et l'ordinateur c'est-à-dire enregistrer l'élément en tant que l'élément multimédia en tant que سجلت مثلا نجي MP4 اختار غادي ندير تسجلها يا اسم يا enregistrer قد نفاسرا غوري مي دوكيمون الطريقه قد نستخدم نكوني باش نحول دانا لا بريزونطاسيون اتي فيديو دانا لا بريزونطاسيون هي نحولها تي فيديو ما اشكو غورنا هي الطريقه نغدي تاع مايكروسوفت هي تدوز فيشي اكسبورتي فيشي اكسبورتي هي زاد كريي اون فيديو تختار دادا لا كاليتي ناتريتنا لا فيديو 720 ميد 1080 ميد 480 لي مينوتاج نار تستخدم تدخل ديابوزيتيف 5 سكوند مي تستخدم ايضا لي مينوتاج ننهي المشكله الطريقه هو تعطر بزاف تلقى اونغوريستري لا فيديو تقدر ما ندير تما يعني على حساب لا فيديو نصير لا فيديو في ساعه يشملات ماشي مشكل يلي سوايت المشكل هو البعض يتسنت له ترانزيسيون وردي يتفق انت الفيديو مشي نايره الحال الوغ كاين داز تستخدم الطريقه يعني انت كدان لا ديابوزيتيف سامز ورد داز نكسا دان الاوديو ندي سيلاني لا ديابوزيتيف سامز ورد نكسا دان لا ترانزيسيون ادوري دوس لا ديابوزيتيف ياتنا ارديري وطنو يعني ارديري اتزريغ يعني خصها تشغل مانييرمون وضع ضروري الى ديابوزيتيف سامزورت باش هادو زريني اردي نستعد نكساو دانا سامبون قادني داك لو مود ليكتوريتا باش تقيم يمشي الداخل وغرخص لا بريزونطاسيون دا نير تسجله insertion enregistrement d'écran يغاس داتين sélectionner une zone نختار لا زون داتين دي ليكتور المهم الطريقه ديال براتيك تهن تسربع اذا نقدر ديك انغوجيستري كما على خاطرين ورد يشمل فوالا لي مينوتاج كذلك تسجل على حسب الشدانك هنا مثلا هذا محور مزورة في زري محور والسين هنا مثلا هذا المحور إذن قد السودان كن دي نسبت على فيديو داختي ديك ديريكتومون إلى ديابوزيتيف يمشي تلقى المهم ويندوز ماجسكول كي باش تبدا الفيديو أسرع تكليك تقوى جيت enregistrer l'élément multimédia en tant que سجلت ديريكتومون يجي dans la trade مثلا ميديا ان دوكيمون يعني الطريقه ذات ما تصلح هو باش هادو القيمه نتاع انغوريستريسيون غد اكسبورتي قيمه دار تقد هادي تما لا فيديو هذا هو المهم تنمرت نمشيان نمشي لاش مغرد لاش نسقسي مرحبا نشرح نعطيها من الدعوة يعني ندس ميديا هاتينا دي شخصي ديريكتومون يعني بالنسبة لكم فنيات بداية تسجيلات لا فيديوهات قد ديزاكتيفيت اصلا الميكرو ورنا ديالي الوال الواليات